جدول فاضل طابت أوقاتكم. من الفضاء الإريترية نحييكم ونقدم إليكم نشرة أخبار المساء، وفي البدء نستهلها بأهم وأبرز العناوين. مجلس إقليم جنوب البحر الأحمر يعقد اجتماعه الدوري 22 في عصر. حاكم إقليم القاشبركة يلتقي بمنمي البساتين في مديرية كركبت. أعضاء الدفعة 38 من الخدمة الوطنية يبدأون تدريبهم العسكري رسميا. صوت قتلى في إسرائيل وانفجارات بطهران وأصفهان. روسيا تطرد دبلوماسيا بريطانيا لمحاولته الحصول على معلومات حساسة. برلين ودمشق تتعاونان في ملف إعادة اللاجئين السوريين إلى بلادهم. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. عقد مجلس إقليم جنوب البحر الأحمر اجتماعه الدوري 22 في 30 من مارس بمدينة عصب، وأشاد رئيس المجلس السيد علي النور علي في كلمته الافتتاحية بالجهود التي بذلتها كل الجهات المعنية والشعب لضمان تنفيذ القرارات التي صدرت في الدورة السابقة للمجلس. وتم خلال الدورة عرض ومناقشة تقارير معمقة حول الجوانب الاجتماعية والاقتصادية بشكل عام، والزراعة والموارد البحرية والخدمات الصحية والتعليمية، بالإضافة إلى إمدادات المياه والضمان الاجتماعي. ووفقا للتقارير فقد ساهم الشعب بشكل كبير في نجاح برامج التنمية المخططة بشكل عام، وأنشطة صون التربة والمياه بشكل خاص، وبناء غرف انتظار الولادة وفصول دراسية إضافية، وتشجيع المعلمين والعاملين في القطاع الصحي. كما حققت برامج التطعيم والخدمات البيطرية المقدمة لضمان صحة الماشية، بالإضافة إلى حملات الحد من ظاهرة إزالة الغابات وإنتاج الفحم، حققت نتائج إيجابية. وبعد مناقشة التقارير أصدر المجلس قرارات لتوفير السكن ورعاية مؤسسات الخدمات الاجتماعية في جميع المناطق، ومواصلة الجهود لزيادة مشاركة المرأة في التعليم، ودفع ضرائب الثروة الحيوانية في مواعيدها، وإيجاد حلول لمشكلة الطاقة المنزلية. وحث حاكم إقليم جنوب البحر الأحمر السفير محمد سعيد منتاي حث أعضاء المجلس على تعزيز دورهم ومساهمتهم في الحد من الممارسات الضارة وتحقيق برامج رعاية الأمومة والطفولة. عقد حاكم إقليم القاشبركة السفير محمود علي حروي اجتماعا مع منمي البساتين في إدارة ضاحية الدرفة بمديرية كركبة، ناقش خلاله قضايا إدارة الأراضي وسبل تعزيز الاستفادة منها في تطوير الإنتاج الزراعي. وجاء اللقاء عقب جولة ميدانية قام بها في 26 من مارس لمتابعة مشروع تنمية البساتين، حيث اطلع على المساحات المزروعة وأنواع المحاصيل المنتجة، مؤكدا أن المنطقة تمتلك مقومات مناسبة للزراعة المروية، مشيرا إلى أن الاستغلال المنظم للأراضي يمكن أن يسهم في تلبية الطلب على الخضروات والفاكهة. كما شدد على أهمية الالتزام بالإجراءات القانونية في استخدام الأراضي الزراعية، داعيا منمي البساتين إلى تطوير الأراضي المخصصة لهم وعدم توسيعها بطرق غير قانونية أو تأجيرها للآخرين. من جهتهم عبر منمي البساتين عن تقديرهم للزيارة، مؤكدين عزمهم على زيادة الإنتاج كما ونوعا بما يلبي احتياجات الأسواق المحلية. انتقل أعضاء الدفعة 38 من الخدمة الوطنية والذين أكملوا دراستهم الثانوية في مدرسة ورساي كالو الثانوية بساوة، وشاركوا في امتحان الشهادة الثانوية للعام الدراسي 2025-2026، انتقلوا إلى المرحلة التالية من التدريب العسكري والسياسي. وفي كلمته خلال حفل اختتام التعليم الأكاديمي الذي أقيم في 27 من مارس، شكر مدير مدرسة ورساي كالو والأستاذ الرسوم قبرهويته أعضاء مركز التدريب الخدمة الوطنية والمعلمين والشركاء على تفانيهم في رعاية الطلاب ودعمهم للوصول إلى هذا المستوى. وأشار إلى أن 99% من طلاب المدارس الثانوية في جميع أنحاء البلاد قد أتموا دراستهم بنجاح هذا العام، معربا عن ثقته الكبيرة في أنهم سيحققون نفس الأداء المتميز في فترة التدريب القادمة. وفي الختام تم تقديم جوائز للفائزين على مستوى الأفراد والوحدات في جميع الأنشطة، بالإضافة إلى تكريم المعلمين والمشرفين المتميزين. في غضون ذلك صرح قائد مركز تدريب الخدمة الوطنية العقيد نباسعي قديه خلال كلمته في افتتاح التدريب العسكري والسياسي في 30 من مارس بأن الطلاب قد أتموا بنجاح مهمتهم الأولى، وهم الآن بصدد الانتقال إلى المرحلة الثانية من التدريب، موضحا القواعد واللوائح الداخلية للمركز. وأوضح نائب قائد مركز التدريب الوطني للخدمة المقدم تمسجد ساميل بأن التدريب الذي ينظم على شكل مسابقات بين الوحدات سيشمل الجانبين النظري والعملي، مؤكدا بأنهم سينجزونه بلا شك بكفاءة من خلال التكاتف والتعاون.
اختتمت مسابقة المعلومات العامة التي أقيمت بين طلاب مدارس الإقليم الأوسط باللغتين التجرينية والعربية منذ يناير 2026 في 29 من مارس، وركزت المسابقات على مجالات الثقافة والمجتمع والصحة والرياضة وغيرها. وبحسب الأستاذ سلمون برهي مسؤول الشؤون الثقافية في فرع التعليم بأن هذا البرنامج سيمكن الطلاب من اكتساب معلومات مهمة حول تاريخهم، وسيوسعون معارفهم عبر متابعة البرامج التي تبث في وسائل الإعلام الوطنية. وصرح الأستاذ ستيفانوس جابر حواريات مسؤول وحدة الثقافة والرياضة والصحة بأنه سيتم تنظيم أنشطة رياضية وثقافية وصحية لتشجيع الطلاب على معرفة هويتهم وتعزيز لياقتهم البدنية. وفي الختام تم توزيع الجوائز على الفائزين في المسابقات. على صعيد آخر، تلقت معلمات 173 روضة أطفال في الإقليم الأوسط دورة تدريبية في الدراما والموسيقى، وقدم التدريب فنانون ذو خبرة لمساعدة معلمات رياض الأطفال على استيعاب مفهوم الدراما والموسيقى حتى يتمكن الأطفال من اكتشاف ميولهم، حيث حسب ما أفاد به الأستاذ هبتم تولي مسؤول خدمات رياض الأطفال في فرع التعليم بالإقليم الأوسط. هذا وتوجد في الإقليم الأوسط 173 روضة أطفال و103 مدرسة ابتدائية و49 مدرسة متوسطة و22 مدرسة ثانوية. قال الأستاذ آدم محمد علي مسؤول متابعة تعليم الكبار بمديرية منصورة بأن برامج تعليم الكبار بالمديرية حققت نتائج جيدة، وقال بأن برامج تعليم الكبار والتي تشمل محو الأمية وعريوت يجري تنفيذها في 20 محطة ب10 إدارة ضاحية، مضيفا أنه نتيجة لذلك هنالك نساء أكملن تعليمهن للصف 11 وشاركنا في امتحان الشهادة الوطنية في العام الدراسي 2024-2025. وقال أن هنالك طلاب يدرسون في الصفوف من الخامس إلى 8 في إدارات ضواحي دلك ومنتاي وحركوك وفاكاي، مضيفا بأن المشاركة في تعليم الكبار حتى الآن تقتصر على النساء فقط، وبالتالي ينبغي بذل جهود جادة لضمان استفادة الرجال من هذه الفرصة في المستقبل. وقال المشاركون في برنامج تعليم الكبار وإداريو الضواحي بأنهم تمكنوا من تعليم أبنائهم بفضل الخطوات التي تتخذها الحكومة لمحو الأمية وبناء مواطن كفو وواعي، وحث المواطنين على الاستفادة الجيدة من برامج تعليم الكبار بغض النظر عن الجنس. نفذت في مديرية جندة حملة طبية لإجراء عمليات جراحية لعلاج مشكلات رموش العين الناتجة عن مرض التراكوما، وذلك في إطار الجهود الرامية للوقاية من مضاعفات المرض التي قد تؤدي إلى ضعف البصر أو العمى. وشملت الحملة التي نفذت في 17 إدارة ضاحية بالمديرية خلال الفترة من 9 وحتى 27 من مارس إجراء عمليات جراحية ناجحة لأكثر من 140 مواطنا كانوا يعانون من مضاعفات المرض. وأوضح المختص في جراحة العيون الممرض أدحانوم ردي أن هذه المشكلة تنتج عن المضاعفات المتأخرة لمرض التراكوما، مشيرا إلى أن المرض يمكن أن ينتقل بسهولة من الأم إلى الطفل، مما يجعل الكشف المبكر وإجراء الفحوصات الدورية أمرا ضروريا للحد من انتشار المرض والوقاية من العمى. من جانبه أفاد مسؤول الخدمات الصحية في مديرية جندة عن ممرض مكنن قبر بدهن أن الحملة التي استمرت أكثر من أسبوعين شملت إجراء فحوصات طبية لنحو 20,000 مواطن في مختلف مناطق المديرية. وأضاف أن العمليات الجراحية أجريت في عدد من المراكز الصحية من بينها شبح وقحتيلاي ودانكور ومحبار ونفاسيتا ومباتكلا ودماس وجندة، حيث تلقى المرضى العلاج اللازم بنجاح. هذا وقد شارك في تنفيذ الحملة فريق طبي مكون من 14 من العاملين في القطاع الصحي، بينهم 3 مختصين في جراحة العيون عملوا على تقديم الخدمات الطبية للمواطنين في مختلف مناطق المديرية. دعت إدارة مديرية فورتوسا المواطنين إلى تعزيز مشاركتهم في دعم المؤسسات التعليمية والمساهمة في معالجة النقص الذي تعاني منه بعض المدارس، وذلك إلى جانب الجهود التي تبذلها الحكومة في تطوير الخدمات الاجتماعية. جاء ذلك خلال لقاء عقده القائم بأعمال مدير المديرية السيد أرجاي مبرهتو مع المواطنين، حيث أكد أن مساهمة المجتمع في بناء الفصول الدراسية وصيانة البنية التحتية للمؤسسات الخدمية ساهم في تحقيق نتائج ملموسة خلال الفترة الماضية، مشددا على أهمية تنظيم هذه الجهود وتوسيع نطاقها في المرحلة المقبلة. من جانبه أوضح مسؤول وحدة التنمية الاقتصادية السيد عقبة قبر أملاخ أن جهود الحفاظ على المياه والتربة تمثل عاملا أساسيا في تحسين الإنتاج الزراعي، لافتا إلى أن الجرارات الزراعية التي خصصتها الحكومة خلال العام الماضي لخدمة موسم الحراثة لم تستغل بالشكل المطلوب، داعيا المزارعين إلى الاستعداد المبكر هذا العام والاستفادة من الإمكانات المتاحة لضمان إنجاح الموسم الزراعي. وخلال اللقاء أكد المواطنون إدراكهم لأهمية المشاركة في الأعمال التنموية، داعين الإدارات المحلية لتوفير المعلومات بشكل سريع وتحديد الأولويات بما يسهم في تنظيم جهود المجتمع.
وفي ختام الاجتماع شدد القائم بأعمال المديرية على أهمية دفع الضرائب المستحقة في مواعيدها ومنع الاستيلاء غير القانوني على الأراضي والعمل على معالجة أسباب تسرب الطلاب من المدارس. اختتم في مديرية الصنعفية بالإقليم الجنوبي أسبوع ثقافي ورياضي وتعليمي لطلاب المدارس بهدف تعزيز روح الوحدة بين الطلاب من خلال الأنشطة الثقافية والرياضية. واستمرت الفعاليات قرابة الشهرين وتضمنت مسابقات رياضية وبرامج المعرفة العامة ومناظرات وخطابة إلى جانب عروض موسيقية وأدبية وأنشطة للإبداع والابتكار فضلا عن مسابقات في الفنون التشكيلية. وقد تم توزيع جوائز على الطلاب الفائزين والمدارس الفائزة في مختلف المنافسات. وفي كلمة له بالمناسبة أوضح مسؤول وحدة الثقافة والرياضة والصحة الأستاذ عبلة التخلي أن المشاركة الواسعة والاستعدادات الجيدة التي قامت بها المدارس أسهمت في إنجاح هذه الفعاليات، مؤكدا أن الأنشطة الموازية للعملية التعليمية تسهم في تنمية قدرات الطلاب وصقل مهاراتهم المختلفة. من جانبه أشار مسؤول الشؤون التعليمية الأستاذ برهان يوهنس إلى أن البرامج التي تضمنها الأسبوع الطلابي تعزز عملية التعليم والتعلم وتوفر منصة مناسبة للطلاب لإبراز قدراتهم ومواهبهم، داعيا المدارس إلى مواصلة تنظيم مثل هذه الأنشطة التي تكمل الدور التربوي للعملية التعليمية. وفي سياق متصل شهدت مديرية الشعب بإقليم شمال البحر الأحمر تنظيم أسبوع ثقافي ورياضي مماثل لطلاب المدارس خلال يومي 28 و29 من مارس ووسط أجواء حماسية ومشاركة واسعة من الطلبة. وأوضح مسؤول الثقافة والرياضة الأستاذ صالح محمود أن الفعاليات شملت مسابقات كرة القدم وألعاب القوى إضافة إلى مسابقات في المعرفة العامة والخطابة والمناظرة إلى جانب عروض الفنون والتراث وعدد من الأنشطة الطلابية الأخرى. بدورها أكد مسؤول وحدة الثقافة والرياضة بفرع وزارة التعليم في إقليم شمال البحر الأحمر الأستاذ محمد عبد الله أن مثل هذه الفعاليات التنافسية بين المدارس تسهم في اكتشاف مواهب الطلاب وتنمية قدراتهم المختلفة. فاز منتخبنا الوطني لكرة القدم على منتخب أسواتيني بهدفين مقابل هدف في المباراة التي جرت اليوم 31 من شهر مارس 2026. وفاز منتخبنا الوطني لكرة القدم في مباراة الإياب من التصفيات، لكن إريتريا سيطرت على المباراة من التصفيات الإفريقية بهدفين سجلهما في الشوط الثاني المهاجم علي سليمان في الدقيقتين 51 و57، بينما سجل منتخب سواتيني هدفه الوحيد في الدقيقة 94 من الزمن الضائع. وفاز المنتخب الإريتري لكرة القدم في مباراة الذهاب بنتيجة 2-0 وتأهل إلى تصفيات كأس الأمم الإفريقية 2027 بفوزه بنتيجة 4-1 في نتيجة المباراتين. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، فابقوا معنا. على الصعيد العالمي، أعلن الجيش الإسرائيلي مقتل 4 جنود بينهم ضابط وإصابة 3 آخرين، فيما سمع دوي انفجارات وسط وشمال شرق العاصمة الإيرانية طهران. ونقلت القناة 12 الإسرائيلية أن الجنود قتلوا خلال اشتباكات مع حزب الله دارت في مسافة قريبة في الوقت الذي أطلق فيه مسلحون صواريخ مضادة للدروع أثناء محاولة إجلاء القتلى والمصابين. في الأثناء أعلن التلفزيون الإيراني عن إطلاق دفعة صاروخية جديدة تجاه إسرائيل، تزامنا مع إعلان الجبهة الداخلية الإسرائيلية عن إنذار مبكر عقب رصد هجوم صاروخي إيراني يستهدف القدس ووسط إسرائيل. إلى ذلك نقلت شبكة CNN عن مسؤولين أمريكيين وخليجيين قولهم أنه ليس من الواضح للمسؤولين الأمريكيين مع أن كانت شخصيات النظام الإيراني التي تتلقى رسائلهم عبر باكستان وتركيا تتمتع بالسلطة النهائية للموافقة على أي اتفاق سلام ناهيك عن تنفيذه. وفي سياق منفصل، قال وزير الخارجية الأمريكي ماركو روبيو أن واشنطن تتبادل رسائل ومحادثات مباشرة مع جهات في إيران عبر وسطاء، بينما شكك الرئيس الأمريكي دونالد ترامب في الحالة الصحية للمرشد الإيراني مجتبى خامنئي. أفاد مركز العلاقات العامة التابع لجهاز الأمن الفيدرالي الروسي بأنه جرى سحب اعتماد أحد الدبلوماسيين البريطانيين، وذلك لمحاولته الحصول على معلومات حساسة. وأوضح المركز أنه خلال جهود مكافحة التجسس كشف جهاز الأمن الفيدرالي الروسي عن وجود استخباراتي بريطاني غير معلن يعمل تحت غطاء السفارة في موسكو. ووفقا للمركز،
ثبت أن السكرتير الثاني يانس فان ريسنبورغ الذي أرسل إلى موسكو قدم معلومات كاذبة عمدا عند تقديمه طلب دخول إلى روسيا، ما يعد انتهاكا للقانون الروسي. بالإضافة إلى ذلك، رصد جهاز الأمن الفيدرالي الروسي دلائل على قيام رينسبورغ بأنشطة استخباراتية وتخريبية تهدد أمن روسيا. وذكرت الخارجية الروسية بأنها استدعت القائم بالأعمال البريطاني وحذرت لندن من الرد بالمثل. من جانبها اتهمت بريطانيا روسيا بشن حملة مضايقات عدوانية ومنسقة. قال المستشار فريدريش ميرتس أن اللاجئين السوريين الذين حصلوا على حق اللجوء في ألمانيا لديهم دور مهم في إعادة بناء بلدهم، وأن برلين ستساعد أولئك الذين يرغبون في العودة. وقال ميرتس خلال مؤتمر صحفي في برلين مع الرئيس السوري أحمد الشرع أن الجانبين الألماني والسوري بحثا أوجه العلاقات الثنائية ومجالات التعاون وسبل تطويرها في مختلف القطاعات، إضافة إلى مستجدات الأوضاع الإقليمية والدولية. وأضافت أن لقاء ميرتس والشرع الذي يجري أول زيارة لألمانيا تناول سبل تعزيز العلاقات الاقتصادية ودعم الاستقرار الاقتصادي في سوريا وإعادة الإعمار وقطاع الطاقة، إلى جانب الملف الإنساني المتعلق باللاجئين السوريين في ألمانيا. ويجري الرئيس السوري أحمد الشرع الاثنين لقاءات مع مسؤولين ألمان في أول زيارة لهذا البلد لبحث حرب الشرق الأوسط وإعادة إعمار بلاده ومساعي برلين لإعادة اللاجئين السوريين. في الخبر الأخير، قضي 45 شخصا على الأقل في أفغانستان وباكستان جراء أمطار غزيرة وعواصف شديدة، وفق ما أفادت أجهزة الإسعاف في البلدين وفق ما نقلته وكالة الصحافة الفرنسية. وقالت السلطة الوطنية لإدارة الكوارث في أفغانستان أنه قضي 28 شخصا بسبب الأمطار والفيضانات وانزلاقات التربة والصواعق. وفي باكستان قتل 17 شخصا بينهم 14 طفلا في ولاية خيبر بختونخوا شمال البلاد، معظمهم بسبب انهيار أسطح منازل وحوادث أخرى ناتجة عن الأمطار، وفق ما أفادت به الوكالة الإقليمية للحالات الطارئة. وفي أفغانستان قضى طفل يبلغ 5 أعوام في ولاية دايكوندي بوسط البلاد إثر انهيار سقف منزل، بحسب ما ذكرت إدارة الطوارئ. وفي حصيلة أصدرتها السلطة الوطنية لإدارة الكوارث في أفغانستان، تعرض 130 منزلا لتدمير كامل، ولحقت أضرار جزئية ب 438 منزلا آخر. وأغلقت العديد من الطرق في ولايات عدة خلال الأيام الماضية. في نهاية نشر لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. مجلس إقليم جنوب البحر الأحمر يعقد اجتماعه الدوري 22 في عصر. حاكم إقليم القشبركة يبحث مع منمل بساتين في كركبة. أعضاء الدفعة 38 من الخدمة الوطنية يبدأون تدريبهم العسكري رسميا. سقوط قتلى في إسرائيل وانفجارات بطهران وأصفهان. روسيا تطرد دبلوماسيا بريطانيا لمحاولته الحصول على معلومات حساسة. برلين ودمشق تتعاونان في ملف إعادة اللاجئين السوريين إلى بلادهم. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.